بنات، باكر زوجي يروح للدوام، تعالوا شوفوا ايش سويت له اكل على طلبه. حلو، يعني هو طالب وهي منفذت له الطلب، فاحنا شو نسوي؟ احنا نشوف ونقيم الاكل. فقبل لا نبلش اشتركونا بالقناة وخلنا نشوف. هاي هنا طبعا سويت كباب، هذا الكباب مربعات شو هيك شكله، وهنا أنا خبزت يستاهل، وهنا أنا مرقة دجاج، وطبعا سويت تشريب كبة. ايش دعوة مرقة دجاج لو تشريب كبة، واحدة من عندهن. وهنا أنا مقبلات ما ننسى، وتمن اكيد اكيد ضرورة تمن. وهنا مرقة لحم جاو، مرقة الدجاج شنو وضعها؟ ليش دجاج ولحم ما يرهم. وما ننسى عجين باللحم، وشويت 3 سمجات لان ما يكفن. بابا انت منو قالك رجلك تمساح؟ ها، 3 سمجات تمساح ما ياكلهن، يشبع بسمكة واحدة يشبع. ولفيت زنود الست على السريع وقليت كبة، احس الاكل ما يكفي، يكفي والله. وهنا سويت ريزو يجنن، كذابة والله بايقتها من المطعم هاي مبين. شوفوا هذا وهذا وهذا، ومن الورق عرفت، من الورق مبين مال المطعم، هاي كذابة مو هي مسويته. والقص على طلبه، وسويت محلبة اصفر. كافي ايش قد سويتي؟ فتحين مطعم. وما ننسى الشاي، ايه حتى ينهضم، حتى يهضم الاكل الخايس.